تعرفنا في الخطوات السابقة على استخدام الأداة Airbrush وكيفية تعديل أشكال وخواص هذه الأداة، وسوف نتعرف في هذا الجزء على أنظمة الدمج Blending Modes. ونظام الدمج عبارة عن طريقة دمج النقاط Pixels مع بعضها البعض أثناء استخدام الأدوات المختلفة، ويتم اختيار أنظمة الدمج من القائمة Mode من خيارات الأداة التي تظهر في الشريط Option. وللتعرف على الفروق بين أنظمة الدمج المختلفة سوف نعتمد في الشرح على 3 ألوان، وهي اللون الأساسي Base Color وهو اللون الأصلي المستخدم في الصورة، واللون Blend Color وهو اللون الذي يتم تطبيقه باستخدام أداة التلوين، وعادة ما يكون هذا اللون هو اللون Foreground. أما اللون الثالث فهو Result Color وهو اللون الناتج عن مزج اللون Base Color واللون Blend Color وفقا لنظام الدمج المختار من القائمة Mode من خيارات الأداة المستخدمة. وبفتح القائمة Mode نرى أنها تحتوي على العديد من أنظمة الدمج، فباختيار Normal والرسم باستخدام الأداة الحالية نرى أنه يتم الرسم على جميع نقاط الصورة باستخدام اللون Foreground كما نرى. والآن نتراجع بعمل Undo للتعرف على نظام الدمج التالي. سنختار Dissolve من القائمة Mode، وفي الخانة Pressure ندخل القيمة 50 لإظهار تأثير هذا النظام، حيث يتم تعديل أو تغطية النقاط Pixels الموجودة في الصورة لتكوين اللون Result Color. ويكون اللون Result Color الناتج هو عبارة عن تبادل عشوائي بين اللون Base Color واللون Blend Color، وتتوقف هذه العشوائية على شفافية كل نقطة من هذه النقاط. وكما نرى هنا أنه قد تم تغطية النقاط Pixels على شكل رذاذ أو نقاط، ويعمل هذا النظام بصورة جيدة مع الأدوات Paintbrush و Airbrush. والآن نستخدم الأمر Undo للتعرف على النظام التالي وهو نظام Behind، ويستخدم هذا النظام للرسم في المناطق الشفافة داخل الطبقة الحالية باللون Foreground. وفي حالة وجود طبقة واحدة في الملف أو عدم وجود مناطق شفافة في الصورة فلن يكون هذا الاختيار فعالا، فنختار الطبقة الأخرى من اللوحة Layers، ثم نقوم بإخفاء الطبقة الأولى بالضغط على Round Layer Visibility. وبفتح القائمة Mode سوف نجد أن الاختيار Behind قد أصبح فعالا، فنختاره ونقوم بالرسم باستخدام الأداة، فيتم تغطية المناطق الشفافة باللون Foreground، كما يتم الرسم في خلفية الشكل. وهناك نظام آخر من أنظمة الدمج يظهر فقط في حالات معينة وهو النظام Clear، ويعمل هذا النظام على تحويل النقاط التي يتم الرسم عليها إلى مناطق شفافة. وبفتح القائمة Mode سوف نلاحظ عدم وجود الخيار Clear، وعند اختيار الأداة Paint Bucket من شريط الأدوات Toolbox وفتح القائمة مرة أخرى سوف نجد أن النظام Clear قد أصبح متاحا داخل هذه القائمة، وبالضغط على أي منطقة لونية سوف يتم تحويلها إلى منطقة شفافة. والاختيار Multiply يعمل على تكوين لون معتم نتيجة لعملية الدمج، حيث يقوم البرنامج بحساب القيم اللونية الخاصة بالألوان ودمج اللون Base Color واللون Blend Color. فإذا كان اللون Blend Color هو اللون الأسود فإن اللون الناتج Result Color يكون أسود، أما إذا كان اللون Blend Color أبيض فإن اللون Base Color لن يتغير. والاختيار Screen يعمل على تكوين ألوان أكثر سطوعا، حيث يقوم البرنامج بمقارنة جميع بيانات قنوات الألوان ثم يقوم بدمج الألوان العكسية للألوان Base Color و Blend Color. فإذا كان اللون Blend Color هو اللون الأسود فإن اللون Base Color لا يتغير، أما إذا كان اللون Blend Color أبيض فإن اللون الناتج Result Color يكون هو اللون الأبيض. وعند اختيار Overlay سوف يقوم البرنامج بدمج الألوان وفقا للبيانات الخاصة باللون Base Color، حيث يتم الرسم باستخدام اللون Foreground مع الحفاظ على درجة الإضاءة Highlights والظلال Shadows الخاصة باللون Base Color. ونذكر هنا أنه لا يتم حذف اللون Base Color في هذه الحالة، ولكن يتم دمجه مع اللون Blend Color لعكس درجات الإضاءة المختلفة في اللون الأصلي. والاختيار Soft Light
يعمل على إضاءة أو إظلام الصورة وفقا لدرجة إضاءة اللون Blend Color. فإذا كانت درجة الإضاءة أكبر من 50% سوف تزداد درجة إضاءة الصورة، أما إذا كانت أقل من 50% فسوف يتم تقليل إضاءة الصورة. وعند اختيار Hard Light سوف يتم دمج الألوان وفقا للون Blend Color، وهذا الاختيار يشبه Soft Light إلا أنه يعطي درجة تغطية أكبر. وعند اختيار Color Dodge سوف يقوم البرنامج بحساب بيانات الألوان في جميع القنوات اللونية، ويتم زيادة سطوع اللون Base Color لكي يعكس لون Blend Color. والاختيار Color Burn يعمل على العكس من Color Dodge، حيث يتم تقليل سطوع Base Color لكي يعكس اللون Blend Color. والاختيار Darken يعمل على إظهار اللون الذي له درجة سطوع أقل، فإذا كانت درجة سطوع Base Color أكبر من درجة سطوع Blend Color فسوف يتغير اللون إلى اللون Blend، وإذا كانت درجة السطوع Base Color أقل من اللون Blend Color فلن يتغير اللون. والاختيار Lighten يعمل عكس Darken، حيث يتم تغيير اللون Base Color إلى Blend Color إذا كانت درجة سطوع اللون Blend Color أكبر من درجة سطوع اللون Base Color، أما إذا كانت أقل فلا يتم تغيير اللون. وعند اختيار Difference يتم طرح اللونين Base Color و Blend Color من بعضهم وفقا لدرجة سطوع كل منهما. وعند استخدام اللون الأبيض كلون Blend Color فسوف يعمل على عكس اللون Base Color، أما إذا استخدمنا اللون الأسود كلون Blend Color فلن يكون له أي تأثير. والاختيار Exclusion مشابه لنظام Difference تماما، ولكن بدرجة تباين Contrast أقل. وعند اختيار Hue فسوف يتم استبدال درجة اللون Hue الخاصة باللون Blend Color مع الهيو الخاصة باللون Base Color، مع الحفاظ على درجة التشبع Saturation وسطوع Brightness للون Base Color بدون تغيير. وعند اختيار Saturation سوف يتم استبدال درجة تشبع اللون Base Color بدرجة تشبع اللون Blend Color مع الحفاظ على البرايتنس والهيو للون Base Color. وعند اختيار Color سوف يتم استبدال قيمة درجة اللون هيو والتشبع Saturation للون Base Color بقيمة الهيو والساتوريشن للون Blend Color مع الحفاظ على درجة السطوع Brightness للون Base Color كما هي. وعند اختيار Luminosity سوف يتم استبدال درجة السطوع Brightness للون Base Color بدرجة سطوع اللون Blend Color مع الحفاظ على الهيو والساتوريشن للون Base Color كما هي.